ابن الجزار القيرواني هو أحد أعمدة الطب في العصر الذهبي للحضارة الإسلامية، وتلخيص سيرته في 10 دقائق يتطلب التركيز على التخصص الذي ابتكره والمنهج العلمي الرصين الذي اتبعه. إليك تلخيص شامل ومقسم بوضوح لتقديمه بشكل ممتع ومفيد. 1. النشأة والبيئة. وولد أحمد بن إبراهيم بن أبي خالد المعروف بابن الجزار في مدينة القيروان بتونس حوالي عام 898 متر. نشأ في عائلة طبية بامتياز، فوالده وعمه كانا طبيبين مشهورين، مما منحه أساسا علميا متينا منذ صغره. على عكس علماء عصره الذين كثرت رحلاتهم، قضى ابن الجزار معظم حياته في القيروان، مكرسا وقته للقراءة والتأليف وعلاج الناس، حتى لقب بطبيب الفقراء. 2. منهجه العلمي والأخلاقي. تميز ابن الجزار بصفات جعلته يسبق عصره: الزهد والترفع، كان لا يقبل الهدايا من الحكام ويخصص وقته لخدمة عامة الناس. الدقة العلمية، لم يكن مجرد ناقل لطب اليونان مثل جالينوس، بل كان يختبر المعلومات بالرصد والتجربة. التنظيم، كان من أوائل من وضعوا نظاما للصيدلة المنزلية، حيث كان يكتب للمرضى وصفات يسهل تحضيرها. أهم إنجازاته كتاب زاد المسافر، هذا الكتاب هو الدرة في تاريخ الطب العربي. إليك سبب أهميته: موسوعة طبية محمولة صممة ليكون دليلا للمسافرين الذين قد لا يجدون طبيبا في طريقهم. التأثير العالمي، ترجم إلى اللاتينية تحت اسم فياتيكوم، وأصبح يدرس في جامعات أوروبا مثل ساليرنو ومونبلييه لعدة قرون. وصف الأمراض، قدم فيه وصفا دقيقا لأمراض الجدري، الحصبة، وحتى بعض الأمراض النفسية والعصبية. 4. الريادة في طب الأطفال. يعتبر ابن الجزار المؤسس الحقيقي لطب الأطفال كعلم مستقل. ألف كتابا بعنوان سياسة الصبيان وتدبيرهم. لم يكتفي بعلاج الأمراض العضوية للأطفال، بل ركز على التغذية، النظافة، اختيار المرضعات، مراحل نمو الطفل، وحتى طريقة نومه. ترك ابن الجزار خلفه أكثر من 40 مؤلفا شملت الطب، الفلسفة، والتاريخ، من أبرزها: 1. الاعتماد في الأدوية المفردة. 2. طب الفقراء والمساكين، ركز فيه على العلاج بالأعشاب الرخيصة والمتوفرة. الخلاصة: توفي ابن الجزار في القيروان عام 979 متر، تاركا إرثا غير وجه الطب في الشرق والغرب. إن العالم الذي أثبت أن الطب ليس مجرد نظريات معقدة، بل هو إنسانية تهدف لخدمة أبسط الناس بأبسط الوسائل.